نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. جمل الطلب عند القراءة. درسنا اليوم جمل الطلب عند القراءة، وهذه جمل ليست جملة بل جمل، جمع جملة، يعني جملة مختلفة. مفهوم؟ جملة كثيرة، جمل جمع. الطلب يعني هذه الجملة تستعمل للطلب حينما تطلب أحدا. مثلا أنا أطلب منك كراسة وقلم، ماء، شايا، طعاما، ثوبا، وأنا أطلب منك أن تقرأ وأن تكتب. هذه جمل الطلب وهذه جمل الطلب. سنتعلم اليوم جمل الطلب التي نستعملها عند القراءة. ليس جمل الطلب يعني عند التسوق في السوق، عند اللعب، وعند السفر. هناك جمل الطلب كثيرة. جمل الطلب عند السفر، جمل الطلب عند اللعب، جمل الطلب عند التسوق. مفهوم؟ عند الرياضة، عند الصلاة، عند المسجد. طيب، هذه جمل الطلب عند القراءة. أولا، أعطني كتابك. أعطني كتابك يعني ناولني كتابك. ناولني كتابك يعني أنا أريد أن تعطيني كراستك. أنا أقول أعطني كراستك، أعطني قلنسوتك، أعطني ثوبك، أعطني قلمك. هناك هذه الأشياء عليك أن تحفظ يعني أسماءها يعني بنفسك، ثم بعد ذلك تستعمل بهذا التعبير وبهذا الأسلوب. تفضل خذه ليجيا. تفضل خذه ممنا ليجيا. عفوا، ناولني ذلك القلم. ناولني بمعنى أعطني، देना. ناول يناول. ناولني ذلك القلم. هناك قلم بعيد أنا أريد يعني أن أخذه وأقول ناولني ذلك القلم. वो पेन मुझे दे दें, पकड़ाएं. तफضل أمسكه. أمسك يمسك إمساك يعني أمسك بيدك يعني خذ بيدك. ما معنى خذ بيدك؟ أمسكه. فهمت معنى هذه العبارة؟ طيب، افتح كتابك واقرأ. افتح كتابك واقرأ. افتح كراستك واقرأ. طيب، إذن أنصت. أنصت ما معنى؟ أسكت. إذن أسكت. أنصت ينصت أنصت أسكت. فهمت؟ أسكت سكوت. طيب، أشر بأصبعك وكذلك بإصبعك. هذه أصبع يعني أنت تشير بأصبعك. أشر بأصبعك. يعني هناك مثلا أنت تشير فتقول أين كراستي؟ أنا أقول كراستك هناك. هناك في ناحية الصف. أنت تقول في أي ناحية تريد؟ أشر بأصبعك. وكذلك يعني حينما أنا أشير بأصبعي فإذا أنت تفهم يعني إلى أي ناحية أنا أريد. فهمت؟ طيب، أشر بأصبعك يعني بأصبعك. هذه أصبع جمعها أصابع. أصابع. طيب، قد أشرت بأصبعي. قد أشرت بأصبعي يعني قد أشرت. الآن أشرت. انظر، أشرت واحد متكلم. أشار يشير إشارة. هذا يعني أسماء الإشارة منه. اقلب الصفحة من فضلك. قلب يقلب قلبا. هذا يقلب يعني يجعل تحته فوقه وفوقه تحته. هذا من القلب. مفهوم؟ اقلب الصفحة يعني غير الصفحة. فهمت معنى هذه الكلمة؟ يعني بيج فلتو. طيب، قلبتها. أعد القراءة لو سمحت. مثلا هناك الآن قرأت هذه الجملة وأنت ما فهمت يعني كيف تقرأ هذه الجملة. أنت تريد أن أعيد هذه الكلمة فتقول يا أستاذ أعد القراءة لو سمحت. لو شئت. لو سمحت بمعنى لو شئت. هذه جملة أدبية، مؤدب يعني كلام مؤدب. أعد القراءة يعني كرر القراءة. أعد القراءة ما معنى؟ كرر القراءة يعني اقرأ مرة أخرى. اقرأ مرة أخرى لو سمحت. طيب، سأعيدها. أعاد يعيد إعادة. فهمت؟ أعيد فعل الأمر، أعيد واحد متكلم. طيب، أنا سأعيدها.
أنا سأعيد القراءة، أنا سأعيد هذه الجملة، فهمت؟ أنا سأعيد الدرس، فهمت؟ طيب طيب. اطوي كتابك الآن. طوى يطوي طيا، وأنا مثلا هناك تكون عندك ثوب، تطوي الثوب، طوى يطوي، مفهوم؟ يعني أغلق الكتاب. اطوي كتابك الآن، किताब लपेटो, लपेटना. طوى يطوي ما माना समेटना, फहिमता? इत्वी किताबक الآن यानी किताब लपेटो, अब बस छुट्टी है, किताब बंद, चलो. दعني أحفظ أولا यानी اتركني. दعني ما माना اتركني أحفظ أولا. दعني أحفظ أولا, छोड़ो मुझे पहले याद करने दो. اقرأ من حفظك. مثلا أنا قلت لك اقرأ يا أخي، أنت تقرأ بالنظر، أنت تقرأ بالنظر يعني فترى الكتاب فتقرأ. أنا أقول اقرأ من حفظك. اقرأ يعني ما حفظت اقرأ منه. اقرأ عن ظهر قلب. اقرأ نفس المعنى. اقرأ من حفظك يعني ما حفظت، وكذلك اقرأ عن ظهر قلب يعني ما حفظت في قلبك اقرأ منه. طيب. وأرجو أن تنتبه. تنتبه بمعنى تستيقظ، انتباه كتوجه. وأرجو أن تتوجه، وأرجو أن تكون مستيقظا، مفهوم؟ أن تنتبه बेदार, मैं चाहता हूँ कि आप बेदार हो जाओ. ठीक है, मैं पढ़ रहा हूँ, आप बेदार हो जाओ. اقرأ بصوت عال. اقرأ بصوت ارفع صوتك. ارفع صوتك يعني لا تخفض صوتك. ارفع صوتك بصوت عال. اقرأ. هذا أقصى حد لصوتي. مثلا أنا قلت ارفع صوتك، ارفع صوتك، فتقول هذا أقصى حد يعني نهاية حد لصوتي. أنا لا أستطيع أن أرفع صوتي من هذا الحد، فهمت؟ أنا لا أستطيع أن أرفع صوتي من هذا الحد، فإذن تقول هذا أقصى حد لصوتي يعني أقصى نهاية. هذا يعني أقصى حد सबसे आखिरी हद है मेरी आवाज़ की. لا أقوى على أعلى من هذا. لا أقوى قوي يقوى. لا أستطيع على أعلى من هذا. لا أستطيع أن أرفع من هذا الصوت. عفوا صوتي مبحوح. صوتي مبحوح. هذا من بح يبح يعني إذا يعني غلظ وخشن. يعني الإنسان حينما يقرأ بصوت مرتفع يعني فإذا يعني يصير صوته مبحوحا. गला ख़राब यानी बिल्कुल बीमारी की वजह से आवाज़ बैठ जाना, गले ख़राब होने की वजह से. तो जो आवाज़ जो बिल्कुल बैठी हुई होती है ना, उसको क्या बोलते हैं? सौती मबहूह. ضع كتابك أمامي. ضع كتابك اضمر. هذا أمام وهذا خلف. ضع كتابك أمامك. ضع كتابك خلفك. ضع يعني محفظتك عن يمينك عن يسارك، فهمت؟ طيب. وضعته أمامك. وضع يضع وضعا يعني ركنا. واصل القراءة من غير توقف. واصل القراءة. مثلا هذا الطالب يقرأ ثم بعد ذلك توقف. أنا أقول لا تتوقف بل واصل القراءة يعني اقرأ من هنا. حاضر سأواصل القراءة. ठीक है, मैं आगे बढ़ता रहूँगा पढ़ाई में यानी पढ़ने में. اسألني أولا وأنا أجيبك ثم أسألك وأنت تجيب. أولا اسألني أنا أجيبك ثم أنا أسألك وأنت ماذا تفعل؟ تجيبني. حسنا سأسألك أجبني وأجبني. أرجو أن تساعدني في قراءة العبارة. تساعدني يعني تنصرني. أرجو أن تساعدني في قراءة العبارة بكل رحابة صدر. بكل رحابة मुकम्मल दिल की खुशी के साथ. दिल की यानी आपका भाई हाजिर है बोलते हैं ना उर्दू में, तो इसको क्या बोलते हैं? बिकुल्ल रहाबती सद्र. इत्वी किताबक वज़अ क़लमक. इत्वी बिकुल्ल रहाबती सद्र. रहाबा कहते हैं कुशादगी.